تحية طيبة حارة باقة من الورود الناضرة والزهور الزكية أهديها إلى متتبعي ومتتبعات قناة صوت الكفيف الغالية. اليوم 18 أفريل 2000 دوار بيغودين. كما كتشاهدوا أن هاد الورود وهاد الحديقة هذه ديال المنزل ديالي اللي كاين هنا في دوار بيغودين. وكما كتشاهدوا باللي راه هذا الورد هذا مختلف الالوان ومختلف الروائح الزكيه. وكتشوفوا قدامكم انه كاين هنا واحد الواحه ديال النخيل. كما كتشوفوا باللي راه كاين عندنا هنايا كيتميز بواحد الواحه جميله ديال النخيل، وكاينين هنايا الاشجار ديال المشماش والرمان على برا هنا في الحديقه الاخرى ديال الرمان. وكتشوفوا من جهه الجهه ان هناك اشجار مثمره، شجر الزيتون، الرمان، شجر التوت، اشجار متنوعه. بمعنى انه المنطقه ديالنا فيها مناظر خلابه، اشجار متعدده الاصناف، رغم انها منطقه جبليه ولكن منطقه متميزه فلاحيا. وكما كتشاهدوا بلي راه حتى الطريق معبده انها لها القدرون كتجي من على طريق ايموزار، لانه المنطقه ديال بيغودين راه معروفه هي قريبه من الطريق ديال مراكش حدا براج عبد المؤمن. بمعنى انه راه قريب، كاع اللي بغى يزور هذه المنطقه هذه راه بعيده على اكادير ب 70 كيلومتر ومن ايمين تانوت ب 70 كيلومتر. كتجي هذه المنطقه في الوسط تابعه للقياده ديال اركانا. المهم المناظر راه غادي تعجبكم وهاد الصور هادو غادي يعجبوكم، لانني كنبغي ديما نتقاسم مع المشاهدين والمشاهدات هاد الصور اللي كنهديها لكم من قلبي الخالص. عمر صاحب قناة صوت الكفيف يودعكم إلى فرصة قادمة إن شاء الله.